وفي حدوتة النهاردة احنا رحنا لغاية شمال اوروبا، مجموعة كده من الدول لما تحطهم مع بعض بيبقى اسمهم شبه الجزيرة الاسكندنافية، زي مثلا النرويج والسويد وفنلندا وايسلندا والدنمارك وشوية جزر كده كمان حواليهم. مجموعة الدول دي واللي بتشكل اسكندنافيا زي ما قلنا دول بيتسموا بدول النورس او بلاد الشمال زي ما كان بيطلق عليهم زمان. عشان كده الاساطير اللي وصلت لنا منهم هي اسمها اساطير النورس او النورس ميثولوجي، وده هيكون الموضوع بتاع حدوتتنا النهارده. خليكم معانا. سكان المناطق دي وقتها كان اسمهم الفايكنج، وكانت حياتهم دايما قائمة على الصيد في البحر أو على صيد البر والحيوانات البرية. هنلاقي إن معظم الحيوانات اللي ذكروها وشبهوا بيها آلهة عندهم كانت حيوانات أكترها برية، زي مثلا الذئاب، التعابين والغربان، ودي حيوانات مقدسة جدا عند شعوب الفايكنج. إزاي الفايكنج تصوروا الذئاب تحديدا في ميثولوجيا النورس بتاعتهم؟ هنلاقي هنا إن أكبر الآلهة في حضارة النورس هو الإله أودين. أودين كان عنده أولاد كتير، لكن اللي يهمنا منهم في حلقة النهاردة هو لوكي. لوكي ده كان إله للخداع واللوع والشر والتلون. هنلاقي ان لوكي ده برضو انجب ابناء كتير، وكان اهمهم على الاطلاق هو ابنه فينرير، وده اول ذئب هنتكلم عنه وهو البطل بتاع حدوتتنا النهارده. اول لوكي ما انجب فينرير كان مجرد ذئب جرو صغير، وكان بيلعب كده ما بين الالهه، وكانت كل الالهه بتحبه. لكن فينرير كان بيكبر بصوره مخيفه، كان عمال يتضخم بسرعه جدا، فبداوا ان هم يخافوا منه. وبدا اودين يدور ويقرا في الطالع، لقى ان في نبوءه بتقول ان هلاكك هيكون على ايد فينرير ده. فحاول اودين ان هو يسلسله ويكتفه بعد ما كان سايبه حر طليق في المملكه، لكن ولانه عارف ان فينرير مش هيكون مسالم كده وهم بيكتفوه، قرر انه يضحك على فينرير ويقول انا هعمل لك اختبار وهربطك بالجنازير دي، ولو قدرت انك تفك نفسك منها ده معناه انك نجحت في الاختبار وانك فعلا اله قوي. وبالفعل صدق فينرير المسكين وبدا ان هو يسلم نفسه علشان يربطوه بالجنازير. وبمجرد ما قالوا له بس كده الاختبار انتهى وحاول بقى انك تحرر نفسك، قدر فينرير بالفعل انه يحطم كل القيود والجنازير دي. طبعا كان فكره ان اودين كده فرحان بيه وان هو نجح في الاختبار، لكن ما كانش يعرف ان اودين ساعتها كان بيخطط لخطة تانية شريرة. فكر ازاي اعمل سلاح يقدر يكتفه وما يخرجش منه ابدا لاخر الزمان. فقرر هنا انه يروح للاقزام، والاقزام او الدورفز دول كانوا معروفين ان هم المسؤولين عن صنع الاسلحه، كانوا دايما بيعملوا الاسلحه ويضيفوا عليها لمسه سحر علشان تكون اسلحه قاتله ومميته. وبالفعل راح لهم اودين وطلب منهم ان هم يعملوا سلاسل يقدر انه يربط بيها فينرير من غير ما يقدر طول حياته انه يفكها. هنا الاقزام اتجمعوا وبداوا يحطوا من تفانينهم السحريه، بداوا يضيفوا عناصر تقدر تقول عليها مستحيلة، وعلى قد قوة العناصر دي وعلى قد استحالتها كانت قوة القيود. فبدأوا مثلا انهم يخلطوا صوت اقدام او خطوات القطط، وبدأوا كمان يضيفوا عليها لحية امرأة وجذور جبل ونفس سمكة وريق طائر، تحس ان كلها حاجات مستحيل انك تلاقيها. واصبح فعلا القيود اللي صنعوها هي كمان قيود مستحيله. لما الاقزام رجعوا لاودين بالقيود دي وبدا انه يلمسها، بدا اودين يحس ان هي حاجه كده مرنه وطريه جدا، ازاي دي هتقيد ذئب كبير زي فينرير؟ ولما سالهم قالوا له استخدمها وكون واثق فينا. وبالفعل اودين ارسل لمجمع الالهه وقال لهم انا عايز اله منكم هو اللي يجي يكتف فينرير. بدا اله منهم واللي كان اسمه تير انه يروح لفينرير. بدا تير يقرب على فينرير وفي ايده القيود، بس فينرير كان مطمن له جدا وبدا يساله ايه القيود دي وهتعمل بيها ايه؟ قال له ان ده اختبار تاني ليك وانت اثبتت قوتك في السلاسل الاولانيه وعايزين نجرب قوتك تاني. لكن هنا فينرير بدا يستغرب ويحس ان في حاجه مريبه في الموضوع، واشترط عليهم شرط: هستسلم لكم وهخلوكم تربطوني، ولكن بشرط ان تير وهو بيربطني يكون حاطط ايد من ايديه الاتنين جوه فمي، بحيث انها لو فعلا طلعت خيانه يبدا فينرير ياكل ايد تير ويبقى انتقم ولو انتقام بسيط. وبالفعل ده اللي حصل، معرفش انه يفك ابدا قيوده، وبدا هنا انه ياكل ايد تير. ومن وقتها وتير بيتصور في كل الميثولوجيا بتاعتهم على انه اله مقطوع اليد. مش بس عمل كده، ده كمان تفنن في تعذيب فينرير.
فبدأ ان هو يجر الذئب ده لقلعة كبيرة مهجورة بعيدة عن عالم الآلهة، وبدأ كمان انه يحط السيف بتاعه بشكل عمودي ما بين فكين الذئب، كده يفضل الفكين بتوع فينرير مفتوحين لآخر الزمان وما يقدرش بأي طريقة انه يفك قيوده، عشان يكون الشكل كالتالي: الفك العلوي ليه بيلامس السماء والفك السفلي بيلامس الأرض. نتيجة ان بقه مفتوح طول الفترة دي بيبدأ اللعاب يسيل وبيشكل شلالات نهر فين، وده نهر في ايرلندا، وده معناه ان هو محبوس في مكان ما حوالين النهر ده. لكن هل هي دي نهاية فينرير؟ هل هيقدر يفك قيوده في يوم من الايام؟ خلي الحدوته دي لوقت تاني، تابعوا القناه عشان تسمعوا. وهنا هنبدا قصه 2 تانيين من اشهر الذئاب في تاريخ وثقافه النورس، ويصادف ان الذئبين دول هما ابناء فينرير. واحد منهم كان اسمه سكول والتاني كان اسمه هاتي. دول حبوا ان هم يروحوا لاودن يستسمحوه بانه يعفو عن ابوهم. اودن حس بان هم متمسكين جدا بتحرير ابوهم، وان كلمه لا مش كفايه وهيفضلوا يرجعوا اكتر من مره علشان يتحايلوا عليه، فهنا قرر انه يحطهم في وظيفه تفضل شغلاهم الى الابد. اودن كان عنده 2 من الالهه التانيين، واحد كان مسؤول عن الشمس وكان اسمه سول، والتاني كان مسؤول عن القمر وكان اسمه ماي. والاتنين دول كانوا بيسوقوا عربيات كل واحد منهم بيجر سواء الشمس او القمر في التوقيت الخاص بيها علشان تظهر على الناس في السماء ويبدأ النهار والليل يتعاقبوا. كان دايما بيشتتهم تصرفات البشر وشكلهم ويقعدوا يسرحوا معاهم وينشغلوا عن مهمتهم الأساسية، فتبدأ العربيات تخرج عن مسارها أكتر من مرة، وده طبعا بيتسبب في مشاكل كونية كتير، حاجة كده زي فايسن واللي اتكلمنا عنه قبل كده، وهسيب لكم لينك الفيديو بتاعه في الديسكريبشن تحت. نرجع لسول وماني واللي بدأوا فعلا يزعجوا أودن، ما بيقوموش بشغلهم بشكل كويس ولازم حاجة تخليهم يفضلوا مركزين. ولما أودن لقى واقف قدامه سكول وهاتي بدأ يفكر حالا إنه هو يحطهم في المهمة دي، وهنا بدأ يسحر الذئب الأول سكول بإنه يكون شرس جدا ويكون هدفه وفريسته هو الإله اللي بيجر عربية الشمس، فبالتالي كل ما يجري الإله ويلاقي وراه الذئب يفضل مصحصح طول الطريق ومركز في هدفه علشان الذئب ما يحصلهوش. وعمل كده برضه في الذئب هاتي وأمره بإنه هو يتتبع عربية القمر، وبرضه الإله بتاع القمر هيفضل يجري علشان الذئب ما يحصلهوش. دي كانت خطة أودن الشريرة، وهم طبعا تحت تأثير السحر مسلوبين الإرادة، مش عارفين هم بيعملوا إيه. برغم إن هم وبشكل خارج عن إرادتهم بيعتبروا من الذئاب الشريرة في ثقافة النورس، ولكن الفايكنج قدسوهم جدا وكانوا بينقشوا الرموز بتاعتهم على أسلحتهم وعلى الخوذ والدروع بتاعتهم. وبكده نكون اتكلمنا عن أهم الذئاب الموجودة في أساطير النورس. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش السبسكرايب، استنونا في حواديت تانية جاية، ودمتم بخير.